الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي المجاب وعلى آله وصحبه وأسنى قديمه واجعلني بجاهه صلى الله تعالى عليه وسلم داعيا مجاب. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم تقبل منا ختم القرآن. اللهم تقبل منا ختم القرآن. اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو زيق اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان. فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان. فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان. فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان. وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان. وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان. وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعله أنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة وعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بالسعادة آجالنا وحقق بالزيادة آمالنا وقرم بالعافية غدونا وآصالنا واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا واصبب سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا والثقة بك ذخرنا واعتقادنا وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا ربنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر أحدا علينا وأرضنا وارض عنا وباسمك الكافي اكفنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك من كل خير سألك منه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيك ورسولك وأعوذ بك من كل شر استعاذك منه سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم نبيك ورسولك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه
واغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وهب لعبدك وخليلك وحبيبك وخديم رسولك صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم وبارك وخليله وحبيبه عليه الصلاة والسلام بآله وصحبه ما أحببته واخترته ورضيته له في الحال والمآل بلا آفة ولا كدر قبل الهبة وعند حصولها وبعد حصولها أبدا آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. واقض بسره حوائجي جميع ثم أهلي وعيالي يا سميع وكل من طلب مني الدعاء في حاجة يا من يجيب من دعا وأسبلن علينا ربي عافية وهب لنا القصد في الدارين يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله وكملا كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله ورد لنا كل ذي صعب وذي حرن ويسرا كل ذي تعسير يا الله طول لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله وكن معيذا لنا من شر ذي حسد مع شر فم وشر العين يا الله وشر سحر وشر الخلق إنسهم مع جنهم وذوات السلم يا الله إني جعلتك في الدارين يا ثقتي حصنا حصينا فكن ملجاي يا الله فلا تكلني إلى نفسي فأهلك كن مجيبني حيثما أدعوك يا الله يا الله مغفرتك المؤملة أوسع من ذنوب عاص مقبلة يا بر رحمتك أرجى عندنا من عمل نكسبه فاغفر لنا ولجميع المسلمين أجمعين والمسلمات كلهن كل حين ولا تواخذنا بسوء الأدب وبالتجرؤ وكثر اللعب فإننا وإن تجرأنا فلا نرجو سواك كلنا تفضلا ولا تواخذنا بكثرة الفضول في ظاهر وباطن وبالغفول يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا رب ندفع ضرنا بجاه خير العالمين الأكرم ثم بيمن رمضان الأعظم يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم اغفر ذنوبنا تقبل منا واحمي حمانا وتجاوز عنا وأنزلا يا ربنا خير نعم مكان ما نخاف من شر نقب وهب لنا الآداب والمزايا وكفنا الآفات والرزايا وهب لنا الحرص على الطاعات وكفنا الكسل في الأوقات يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا شافي أنزل شفاءك مكان الداء ولا تعاملنا بالابتلاء رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عن الشر من قرآنه قرأ خذ أمة المصطفى عن كل مفسدة ولترحم الخلق يا من جدهم بدأ يا مالك الملك يا من جل عن قود ارحم جميع الورى يا هادي الردى يا مالك الملك يا من جل عن قود ارحم جميع الورى يا هادي الردى يا مالك الملك يا من جل عن قود ارحم جميع الورى يا هادي الردى محوت ما قد نحاه القلب من ضرر بجاه أفضل من لله قد لجأ يا رب يجعل المريدين معا في حصنك الحصين والشمل اجمعا ملك جميعهم نفوسهم بلا شيء يضر والمساع يقبلا وكن معينهم على أمور الدين والدنيا مدى الدهور فلا تواخذهم بما قد أجرموا في السر والجهر فأنت الأكرم اللهم انصر ولي أمرنا وخليفتنا الخليفة العام للطريقة المريدية كن له وليا ونصيرا واحفظه بما تحفظ به عبادك وأولياءك الصالحين وطول بقاءه فينا وامدده بالصحة والعافية وزده قوة إلى قوته حتى يتمكن من تحقيق جميع مشاريعه الإسلامية والخدمية اللهم أعن كل من يعينه ويساعده على أداء مهامه من أقارب وأتباع ووفقهم لما فيه مصلحة المريدين والمسلمين جميعا اللهم احفظ ولاة أمور الدين والخلفاء في البلاد وكن لهم عونا في كل أعمالهم وهب لهم الصحة والسلامة والعافية ووحد كلمتهم وشملهم وسوء صفوفهم وألف بين قلوبهم
ووفقهم لما فيه صلاح العباد والبلاد. اللهم اجعل كامل التوفيق والسداد لولاة أمور الدنيا في البلاد، وكن لهم عونا وحفظا، وسهل لهم العسير، واكتب لهم التيسير في كل الأمور. اللهم سدد خطاهم ووفقهم لما فيه مصلحة البلاد والعباد. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين، وأدم علينا نعمة الأمن والإيمان، وافتح علينا بركات الأرض والسماء، حتى يتمتع الجميع برغد العيش وبالحياة الطيبة المملوءة بالهدوء والاستقرار والأمان. اللهم يا ربي يا سميع يا قريب يا مجيب، يا من قلت وقولك الحق ووعدك الصدق، ادعوني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني، هب لي في هذا الدعاء الإجابة بالمصطفى والآل والصحابة، وببركة عبد الله وخديم رسوله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، وعلى آله وصحبه وأسنى خديمه وسلم تسليما. آمين ببركة الشيخ خليل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم
أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة وعذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله
يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم